वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मुनज़्ज़हुन अन शरीकी फ़ी महासिनिही फ़जहरु हुस्नु फ़ीहि गैरु मुनक़सिम या अकरमल ख़ल्क़ि माली मन अऊज़ु बिही सिवाका इंदा हुलूलिल हादिसिल उममी मुहम्मदुन ताजु रसूलुल्लाहि कातिबहु मुहम्मदुन सादिकुल अक़वालि वल कलमी मुहम्मदुन ज़िक्रुहु रूहुल लिअन्फुसिना मुहम्मदुन शुक्रुहु फरदु अलल उममी इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या खातमन नबिय्यीन قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي في يوم ألف مرة لم يمت حتى يرى مقعده من الجنة صلوا على الحبيب صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله وسلم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين أيها المسلمون إن حديثنا اليوم عن نور النبي صلى الله عليه وآله وسلم أقرأ الحديث الواحد عن نور النبي صلى الله عليه وآله وسلم الحديث روي في مصنف الحديث ذكر في مصنف عبد الرزاق الإمام عبد الرزاق روي الإمام معمر روي إمام محمد بن منكدر الإمام محمد بن منكدر روي سيدنا جابر رضي الله عنه لا روي لأحد إلا سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سيدنا جابر رضي الله عنه قال سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن أول شيء خلقه الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هو نور نبيك يا جابر ثم خلق فيه كل شيء وخلق بعد كل شيء حين خلقه أقامه في مقام الكل 12,000 سنة فخلق العرش من جسمه فخلق الكرسي من جسمه وحملة العرش وخلق الكرسي من جسمه ثم أقام اسم رابع في مقام حب 12,000 سنة فخلق القلم من جسمه فخلق اللوح من جسمه فخلق
نظر إليه فرشحت نورا القطرة من نور 100,000 و24 ألفا. خلق الله من كل قطرة أرواح الأنبياء أو الرسول، ثم تنفست أرواح الأنبياء خلق الله منه أرواح الأولياء أو السعداء أو الشهداء والمطيعين يوم القيامة. علمنا من سيدنا آدم على نبينا عليه الصلاة والسلام إلى سيدنا عيسى وحلا على نبينا عليه الصلاة والسلام من الأنبياء والرسل يرفعون دعوة الحق يا صدقة من نور نبينا، يا صدقة من نور رسولنا، يا صدقة من نور محمدنا صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخبر يا جابر غلامي إلى يوم القيامة. فخلق الله عرشا من نور، خلق الله الكرسي من نور، خلق الله القلم من نور، خلق الله اللوح من نور، خلق الله القلم من نور، خلق الله الشمس من نور، خلق الله القمر والكواكب من نور، خلق الله الملائكة من نور، خلق الله النحل من نور، خلق الله العلم والحكمة من نور، خلق الله العصمة والتوفيق من نور، خلق الله أرواح الأنبياء من نور، خلق الله أرواح الأولياء من نور، خلق الله أرواح السعداء من نور، خلق الله أرواح الأولياء من نور، خلق الله أرواح المطيعين إلى يوم القيامة من نور. صلوا على الحبيب صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. أيها المسلمون، ينبغي على المسلم أن يسافر في سبيل الله مع الروافد ويحاسب نفسه من خلال ملء ترتيب الجوائز المدنية ويقدمه إلى مسؤوله في العشر الأول من كل شهر إن شاء الله عز وجل. صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم.